باهي أهلا بيكم مرة أخرى في الشين يوتيوب نتاعي. اليوم تكمل الفيديو السابق بتاع اللايف كوتشين كيفاش نحدد الأوبجيكتيف نتاعي. هو تكملة. يعني كي قبل ما نعمل البلانينغ وشنو باش نعملو، خاطر دونك لازمني نعرف الأوبجيكتيف نتاعي في الدنيا، ويعني في الدنيا بصفة عامة، ومن بعد سولون الأوبجيكتيف هذاك نعمل لي زيتاب نتاعي. باهي أنا شخصيا نعطيكم اني اكزامبل. نعطيكم اني اكزامبل معناتها في الويل اوف لايف نستعمل فيه في حياتي. انا ممبر في جي سي اي جندوبة، ممبر في الكات سي معناتها ريسبونسابل. معناتها نخدم في الكات معناتها بيان سور فولونتير كات سي يونيفرسيتي جندوبة. دونك لقيت روحي مع لي كلوب نخدم في اللي معناتها كالعادة معناتها بريزيدون في لي كلوب، ليدر هارت برايز كذا. دونك نخدم نعمل بلانين اموري مريقلة. برا نترينا ساعات نمشي نترينا في سبور كرة حديدية اللي ما يعرفهاش، اللي يعرفها بلوتو. بار كونتر لقيت روحي عملت ويل اوف لايف، كل شهر نعمل ويل اوف لايف نلقى روحي في تقدم، حاجات نتقدم فيها، حاجات مازلت ما تقدمتش فيها، اللي هي الفاميلي او بار كونتر لي رولاسيون. تقول لي لي رولاسيون الحمد لله مع صحابي مع العلاقات الكل الحمد لله نبدا ناقص بيان سور، مي ما نفدلكش في الامور ليدرشيب ابار في الليدرشيب. انا نحكي هذا سي ليدرشيب انه انه ال معناتها الليدرشيب مع الليدرشيب في يعمل فيزيون في نفس الوقت يعمل البلانينغ فيه الفيزيون ميسيون دونك جيستيون دو بروجي. هذيك امور خدمه نخدم فيها نفسها مع جي سي اي، مع جي سي اي جندوبه كوميونيتي ستارت اب كذا. مي ما عنديش تفيد مش عملت، لقيت روحي ناقص في تفيد ما نفدلكش. دونك مشيت دخلت الكشاف، دخلت الكشافة نحكي على حاجة بيرسونيل باش قاعد نبارتاجي فيها معاكم. علاش دخلت الكشافة؟ خاطر الكشافة التونسية فيها صحيح سيريو، صحيح فهاد أمور خدمة بيان سور تعلمك الثقة في النفس وتعلمك الاعتماد على النفس، وفي نفس الوقت يفادلكو. دونك احنا كي نقولوا اس ان بركة في الكشافة، اللي يفهمني في الكشافة التدريب اس ان، في الاس ان يعلمك كيفاش تعمل كي بارتي معناتها ثم حاجات يعلمهم لك من خلالها منهم تفيد ليك. دونك هذاك علاش استعملت الويل اوف لايف. من خلال الويل اوف لايف دخلت الكشافة، مع الكشافة قاعد ننشط عندي حاجات نعمل فيها مع معناتها مع حاجات اخرين، حاجة مع الحاجات الاخرين. يعني عرفت نقطة ضعفي، من نقطة ضعفي مشيت نقوي فيها. هذه ليتاب الأولى. الحاجة الثانية مش ليتاب الحاجة الأولى، الحاجة الثانية حاب نفهمها لكم. إنه في جيستيون دو طون عندنا زوز أوقات. الوقت الأولاني إنه الوقت نحنا متحكمين فيه، الوقت الثاني الوقت اللي ما هم يعني ما نجموش نتحكموا فيه. كيما شنو؟ كيما في الفاك أو في الليسي اللي تبع في من الليسي، في الفاك أو في الليسي أو في الخدمة اللي تبع فيه في الخدمة، ذاك وقت ما نجمش تحكم فيه من 8 ل10. باركم هذا في الليسي من 8 ل12، نحن في الفاك من 8 ل6، فهمت؟ دونك هذا وقت ما نجموش تحكموا فيه، امبلوا موجود. باركونتر ثم وقت انه هو تو نحكيو فيه في السيسيون الجاي، في الفيديو الجاي ان شاء الله كي نجي باش نعمل ما نحبش نطول يعني الفيديو، كي نجي باش نعمل لومبلوا دو طون تاعي تو نقول لكم كيفاش نعمل لومبلوا تاعي. دونك الوقت ذاك الوقت اللي انا لازمني نعرف كيفاش نستغلو، فكان نقطة ضعفي باش نطورها. يسوفي باش ندخل لي كلوب ولا باش ندخل في كذا، على خاطر بار كونتر شبيني انا نقول انا الكشافة انا في جي سي اي جندوبة باهي. وفي ليسي ناخذوا جي سي اي جندوبة وليسي والهارت برايز اما ناخذوا هذوما الزوز. في جي سي اي جندوبة يفادلكو، ما بالعكس في جي سي اي تفيد ليك وعائلة واحدة كذا. مي الباز نتاعها خدمة، هي نون غوفرنورا معناتها غير حكومية. جي سي اي كيف الكشافة بيان سور. مي الكشافة التونسية
لوبجيكتيف نتاعها يعني يعلمك معناتها الكوميونيكيشن بشكل غير مباشر، يعني يعلمك الفدلكة أكثر. معناتها كي نقولك أن التدريب كيفاش تخدم في حياة الخلاء، كيفاش تكون في حياة الخلاء وتتدرب على الحكاية هذيا، دونك أنت تستفيد. هذاك علاش أنا دخلت الكشافة. دونك نرجع لموضوعنا، وهذا في صلب موضوعنا ديجا، انه نستعمل ويل اوف لايف. الويل اوف لايف هذيك باش نحدد الاوبجيكتيف نتاعي، نحدد شنو هو باش نخدم باهي. انا تو اليوم باش نوريكم في الاكسل كيفاش نعمل ويل اوف لايف. اليوم باش تعلموا دو زون، منها باش تعلموا شويه على الاكسل، ومنها في نفس الوقت باش نوريكم كيفاش نستعمل ويل اوف لايف كيما نشوفوا نحن في عجله وكذا، خاطر مانيش بجنبكم خاطر اللايف كوتشينغ راي معناتها 1 to 1 فهمني. دونك راس فهمت، يعني تكون برشا اسئله وتكون برشا في انت ولا انت تحب تعمل ويل اوف لايف خاصه بك وتحب تبعثها لي ونصلحها لك، بيان سور تلقى الكونت بتاعي، ابعث لي صور بالتليفون وابعث لي وانا نصلح، يا اما في السيسيون جاي من غير ما نذكر الاسم في الفيديو جاي، والا نصلح لك في على الميسنجر ولا لا ما يقلقنيش به. نحلو الاكسل عادي، نمشي لاكوي الاكسل يعني اموري مريقله. نسيزيت انا ذا سايد اللي ما تفرجش في الفيديو لازمك تتفرج في الفيديو الاول باش تفهم الفيديو الثاني. تلقاه في البلاي ليست. السبيريتواليتي الامور الروحيه، الهيلث، سوشيال، فاميلي العلاقات مع الفاميلي، فينانس، وورك، ليرنينج، ريليشن اللي هي معناتها مع صاحبته مع مرته مع اخواته، ما استغفر ربي، مع مرته مع صاحبته مع كذا. الليرنينج اللي هي اللي التعلم ديما اسكو قاعد نتعلم في حاجات جديدة، لا مش لا قوس صغير نحلوه، لازمك تكون صادق ثم صادق مع روحك. دونك الورك قاعد نقدم في الورك متاعي، مانيش قاعد نقدم، قاعد راضي على الخدمة متاعي مانيش راضي. فينانس عندي في معناتها سافا في الفلوس ولا امور فاميلي العلاقات مع العائلة فهمني، مع امي مع بابا مع اخواتي. دونك السوشيال العلاقات الاجتماعية مع في الجمعيات في النوادي. هيلث اللي هي امور الصحة. سبيريتواليتي امور الروحية مع ربي، اكيد معناتها هذاك لابد منه، ديما لازم تجدد ايمانك. الهوبي اللي هي الهواية. دونك احنا قلنا الفيديو اللي فات من النوف الان يعني انك ماكش راضي، وديس دونك سامحني من لديس، وديس انك راضي. دونك لازم تكون صادق على روحك، صادق مع روحك. دونك نختار انا باهي في الفوي متاعي الاكسل سيتان فوي دو كالكول. في الفوي متاعي ماذا بينا احنا الويل اوف لايف نعملها كل شهر والا كل شهرين، بليتو كل شهر باش نكون انا واضح ونعرف. من بعد كي نبدا نتحسن نعملها كل شهرين، بعد كل 3 شهور، بعد كل 4 شهور. دونك لهنا نسموها 13 اليوم 13 افريل 2020 وبعد 13 ماي 2020 اتسيتيرا. دونك نختار النمبر متاعي، نمشي انسيرسيون، نختار جرافيك. نحنا مانيش نعملو باش نوريكم حكاية بركة بسيطة، نعمل طولي جرافيك نوريكم حاجة معناتها ماهيش ويل اوف لايف، مي باش نوريكم اليوم معناتها كيفاش تخدم البار اللي هو بلوتو واضح اكثر، اللي هو البار. نختار البار هذا ولا البار هذا اللي نحبو عليه، نحنا باش نختارو البار هذا. اوكي يجي البار متاعنا اموري مريقلة. هذا البار متاعي يكون اكثر واضح اكثر وضوح. دونك فوالا يكون اكثر وضوح. الاولاني نشوفوها 9، الهوبي 9، السبيريتواليتي 8، الهيلث نشوفو فيها ديجا نمبر بوينت 4 الهيلث دونك 9. من بعد دونك السوشيال الفاميلي 5، فينانس 2 اتسيتيرا حتىش نوصلوا للريليشن اللي هي 5. شوفوا فيها 5. دونك احنا
يعني بارتي هذه كملتها سي تكمل للأخرى كيفاش نعمل ويل اوف لايف بشكل غير شكل آخر. عجلة الحياة هي سيت ويل اوف لايف، هي عجلة دونك سي اون سيركل. مي انا بور لو مومون حبيت نوريكم في الاكسل باش تعرف كيفاش تعمل الجرافيك. بون نجم نبدل الكولور نتاعي بلوتو هنا نمبر. بيان سور كل شهر نعمل ستاتستيك نتاعي باش نعرف روحي في تقدم ولا اللي نشوف باهي. احنا شنو باش نعملو؟ انا نستنى فيكم تعطوني مقترحاتكم شنو باش نعملو، والفائز معناتها معناتها نقولوا المرة الجاية في الشات انه والا من غير معناتها خلينا نمشيو بشوي بشوي. انه اضعف حاجة لازمني نركز عليها. كيفاش نركز عليها؟ دونك احنا في البارتي الجاي ان شاء الله باش نشوفوا كيفاش نحطو في الجدول متاعنا الجدول الزمني كيفاش هذيا. من بعد كيفاش نخطط شنيا هذيا بار اكزومبل ستة دونك ستة زو دو يعني فينانس. الفينانس كيفاش باش يعني كيفاش نية الحاجات اللي باش نعملهم في الفينانس لي زيتاب نتاعي. دونك في لي زيتاب باش نعملو برين ستورمينغ العصف الذهني، نشوفو التكنيك اللي عمل فيها فورماسيون واللي ما عملش اللي هي العصف الذهني. دونك ان شاء الله يكون الفيديو استفدتوا منه. استنوني في الفيديو الجاي ان شاء الله على الشين يوتيوب نتاعي بشوفوا كيفاش هذوما دونك هذوما كيفاش نحطهم في جدول زمني يكون قدامي. نحط الجدول نحط معاه الأورغانيجرام نحط معاه البار متاعي قدام، ومن بعد نعمل كومباريزون ما بيناتهم نشوف شنو لي زاكتيفيتي. ان شاء الله يكون شين قبل ما نختم الفيديو هذا معناتها ديديكاس بالحق النور غربي اللي وقفت معايا في يونيفرسيتي جندوب، عزيزة على قلبي برشا. حاب نشكرها في الفيديو هذا، ونشكر اللي وقف معايا برشا واللي دعمني واللي معناتها يعاون فيا حتى بكلمة حلوة، وحتى اللي ما دعمنيش نقوله بارك الله فيك. نستنى منكم بارتاجي شين يوتيوب نتاعي، بارتاجي الفيديو، تعمل جيم الفيديو، سبسكرايب. وان شاء الله المره الجاي استنوني فيديو اخر بشوفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله كيفاش نحط هل اللي حددته انا في الويل اوف لايف. قلت لكم قبل ما نختم لكم راه ويل اوف لايف هي عجله، لكن مانيش نجم نعملها تو خاطر باش تفهمها شويه صعيبه شويه مش برشا، لازم نكون معاك. دونك ان شاء الله كي نرجعوا للقرايه نعمل في فورماسيون تو تفهموها اكثر. حبيت نعملها بشكل غير مباشر باش الناس الكل تفهمها وميم طون تفهم الاكسل. ما تنساش البارتاج، وما تنساش ما تنساش البارتاج، وما تنساش سبسكرايب.